يا عبيد من قصة يمينه شماله، يشوف فعله ذاك عدل ولو مال، ما ينطح السيل المحالتم خياله، في جاري البطحة كما تفت الجال. أحسب رفيدي يستحي من ضلاله، وثره إلى شاف المواليم خيال، والكل منا لو طاوع مقاله في القول ميسر، والحكي عند الأفعال. والصدق يبقى والتصنع جهالة، والجد ما لنا مطاويه بتفال، تقول عذراهم عسى الستر فاله، ما كل رجال تشوفه برجال. من عجز عن تخليص ملوى حباله، ما عنزك عن خيل جمع بن صلال، العز ما يعنال من لا عناله، يا شارب بكفوف غيره من أوشال.